اوه اليوم غير فرحونا اخويا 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 اخويا، 20 عام احنا مغمومين، طبعا ما تفرحوناش. بسم الله، اليوم ان شاء الله الربحه خويا، ما كانش الهضره. صاي هاسكا صاي صاي، بدا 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 بدا، تبع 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 البالون، تبع، هي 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 هي، بشعره يا محينك بويا. اليوم ان شاء الله فيها على حسب اللعب فيها ان شاء الله. اي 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 l'équipe، اي l'équipe. ود عمي كي دار لهم، داير كي الزلاط وكلاهم بالون، خلا ضربوا. هذا الحي يسمو هذا اسمه محرز، هذا كارثه تاع اللعب، الله يبارك. يا في وقت مطمور كاع ما كانش كاين هذا ما واه. بصح اسمح لي، المعلق هذا تاع الارضيه القرناع نوضه لي في راسي. ود عمي انا تساعدني نديرو حاجه شابه، انت ريح تفرج الماتش في غرضك، انا نروح نكمله في القهوه مع اصحابي. هم بعد ابويا، ريح ريح دوك نحش لك كرعيكم. كبرتي حاجتك وليتي تروحي القهاوي. الله يرحم بوك بويا، خليني نروح القهوه ام ونستغل الماتش مع حافظ الدراجي. قال تفرج ماتش، انا كي نشوف هذا من الوقت بوتفليقه راه يعلق، كي نتفرج النعاس يجيني يا ود عمي. صاي قلت لك قعد قعد عليا بركه، ما بدك نخبطك بسبعه نقلبكم. خلينا نتفرجوا الماتش بركه، ما تهضر عليا بزاف. الرب العالي دروك الواحد راه manque دخان، خاصه يريح في القهوه يزقي à l'aise. دروك انا كي ندير، انا راني خايف لما نكونتروليش روحي قدام بويا. المخالفة اذا لصلاح. وخلو دور بوه اللعب هذا راه داير كلب غلا. ود عمي ما ضرب محرزو، هاو ذاك مسكين داير كي الزلاط ضربته. والله ينعل الراسه تاعك، طاو راني في سطات كي ندير لك، اقسم بالله غير نبلعمك. هذو اللي خلا ضربهم يعرفوا غير الصباطه. ود عمي صاير الماتش راح، الماتش راح. لكن كيما هاك ها بويا، ها صاي ها قلت لي قعد بركه ما تكثر في الهضره، خلينا نتفرجوا الماتش في سكاتس. شوفس العزبه كبرت ولا تزقي على بوها normal. اي اسمع، هذه غادي نفوتها لك، الزوجه غادي نخرج لك الحمراء direct، اما لا بلعوا خلينا نتفرجوا بالون في غرضنا. الذي يعول عليه كثيرا جمال بالماضي، صعبة خطيرة. هيا إيه، فم فم خلا ضربوك فم، ركز عليها ركز، ها ماكش تعرف تركز يا ولد عمي، ها ركز يا ولد عمي، ها. هي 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 هي، أوه، يا هما لك. تستطيع الجدار وتخرج الى ركن المنتخب. يا هو مالك راسك راس الجول، ما نجيبش تماركيها. الرباني الواحد خاصك قرض وقراه منرفي وانت قاعد تزيد تنرفي فيا. ها مالك شاوما عاود شو قلت؟ اه ود عمي الهضره اللي كنت خايف.